السلام عليكم، ان شاء الله قاعد تكونوا بخير وعلى خير. اليوم جبت لكم الوصفة تاع المشوك، معشوق الجماهير. ما كاش اللي ما يبغيش المشوك، surtout ناس الغرب. bon، ما على باليش ناس الشرق est-ce que يبغوه ولا لا، مانيش عارفه. مهم حنا ناس الغرب نموتوا على المشوك، ما كاش دار في العيد ما تصيبوهاش دايرة مشوك. نبداو بسم الله في الوصفة تاعنا. كيما راكم تشوفوا راهي شاهي، ما عندي ما نقول لكم. bon، انا ما درتش quantité كبيره، درت quantité صغيره. انا درت 150 غرام تاع دهان، زدت 3 مغارف سكر normal. ما بغيتش نقوي السكر، déjà هو على بالكم بلي يتعسل. هذا السكر نديروه في ال début juste باه يعطينا ديك التحميره من يطيب. ونزيدو زوج صفار وحبه بيض كاملة، وزيدو خلطوا normal بيديكم حتى يدخل هذاك البيض مع هذاك الدهان. وزيدوا له قيس زوج مغارف حتى ثلاثة تاع مايزينا ولا فرينه. انا هنا كانت عندي فرينه مخلطه مع المايزينا، خدمت بها من قبل البقلاوه. المهم خلطوا هكا غير بيديكم حتى تولي لكم la crème، parce que ça dépend ما تتلم لكمش البيض مع الدهان. كيما راكم تشوفوا هنايا ولات لي كيما la crème. زدت لها 3 مغارف تاع زيت، وزيدوا الجلجلان. الجلجلان هنا كان عندي محمص، انا نديره هكا حبه ما نطحنهش. زدت خلطته معاهم وزدت الفرينه. عندي paquet خمارة في هذاك العبر تاع الدهان. نتوما الا درتو دهان بزاف زيدوا 1.5 خمارة حتى لزوج خمارة. لموا العجينة تاعكم بالفرينه normal وخلوها شوية طرية كيما راكم تشوفوا فيها، وكوروها كاع كيما راهي. و déjà انا مخلين زوج بياض البيض من الصفار اللي استعملناه. كيما راكم تشوفوا جيبوا هذوك الكويرات تاعكم ديروهم في البياض البيض ومن بعد زيدوا في الكاوكاو. انا الكاوكاو نبغيه شوية خشين في المشوك، ما نبغيش مطحون بزاف. ايا وكيما قلت لكم ديروا في البياض البيض ومن بعد ديروا في الكاوكاو وديروهم في les caissettes، وبعد ما تكملوهم كامل دخلوهم يطيبوا حتى يطيبوا لكم في ال doré. bon، انا ما نبغيش احمر بزاف، نبغي هكا في ال doré، نبغي شغل بيض. و déjà على بالكم بلي خادمه حسن la couleur شابه، ما درت حسابي. بعد ما نخرجوهم من ال four وهما حامين نعسلوهم تمتم بالحسل. وهذه هي الوصفة تاعنا تاع المشوك لنهار اليوم. ان شاء الله تعجبكم، وما كاش اسهل منه، ويجي يدوب في الفم يتفتت، وما كاش اللي ما يبغاش كيما قلت لكم. وما فيش بزاف مقادير، سما اي وحده تقدر ديرة للعيد. وهذه هي، نلتقي في وصفه اخرى ان شاء الله. صحة فطوركم، bye bye.